السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أخواني، صلوا على الحبيب، اللهم صل وسلم عليه. الله يسعد أوقاتكم بكل خير يا أحبابي ويا متابعيني الأعزاء، بارك الله في الجميع. أحبابي الكرام، اليوم جايب لي علاج عن شخير النوم وما أدراك ما شخير النوم. فالعلاج بسيط جدا وفعال وناجح بإذن الله، لكن بالأولى أن يتصدق بنية الشفاء كما أخبرنا الصادق المصدوق صلوات الله وسلم عليه. الصدقة وما أدراك ما الصدقة، نعم. وثانيا يا أخواني، لابد استشارة الطبيب. قد تكون من لحمية في الأنف، في الجيوب الأنفية، نعم. وقد تكون أيضا من السمنة الزايدة، وقد تكون أيضا من الإرهاق، التعب الزايد، نعم. والعملية بسيطة جدا، وقد تكون بأدوية يصرفها الطبيب، نعم. وعندكم هذه يا أخواني اللزقة، توجد وين؟ توجد في الصيدليات وقيمتها رخيصة ب17 ريال. وعندكم البخاخ برضه، لكن البخاخ شوي غالي، 160 تقريبا، نعم. بارك الله فيكم ورعاكم. فالقادم أحلى وأجمل بإذن الله. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شفى الله كل مريض ومريضة يتألمون فلا يعلم بحالهم إلا أنت يا الله. فيا أخواني الصبر، نعم، أنتم على أجر، احتسبوا الأجر يا أخواني، بارك الله فيكم ورعاكم. والله وبالله وتالله يا أخواني يمكن سبب دخولكم الجنة هالباب هذا، نعم. بارك الله فيكم ورعاكم. الله يشفيكم ويعافيكم ويجعلكم سالمين غانمين يا رب العالمين. اللهم احفظكم واحفظ بلادنا وبلاد المسلمين يا رب العالمين. وابشروا بالخير، ابشروا بالخير يا اخواني، في القادم احلى واجمل باذن الله. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.